شوف، كاين واحد اللحظه كتجي بزاف في رمضان، كتكون قدام الدرس قدام الخدمه كل شيء واجد، ولكن عقلك ماشي معاك. كيبان لك رمضان بحال شي عذر ذهبي، انا صايم، انا عيان، دابا ماشي وقت القرايه. خليني نوضح لك الحقيقه اللي ما كيهضروش عليها بزاف ديال الناس. رمضان ماشي شهر التوقف، رمضان شهر اعاده الضبط. الا قدرتي تصوم 15 ساعه بلا ماكله وبلا ما، راه تقدر تركز 45 دقيقه. الا قدرتي تحبس الشهوات، راه تقدر تحبس التشتت شويه. المشكل ماشي في الصيام، المشكل في العقليه اللي داخل بيها. عقلك كيفاش خدام باش ما تبقاش تحارب راسك؟ عقلك ما كيعرفش رمضان ولا برا رمضان، عقلك كيعرف غير العادات. كل مره جلستي فيها تقرا وانت شارد، كتدرب عقلك يكون شارد. كل مره جلستي فيها مركز، كتدرب عقلك باش يكون حاضر. هاد الشيء كيعيطوا ليه الجروث مايند سيت، يعني عقلك كيامن باللي التركيز مهاره ماشي موهبه، والعكس ديالها هو الفيكسد مايند سيت. انا ما كنركزش، انا ما كنقراش في رمضان، انا ماشي ديال القرايه. هاد الهضره كتحبس بها راسك قبل حتى ما تبدا صديقي. القاعده الذهبيه، ما تقراش بزاف، قرا بذكاء. وقف هنا. رمضان ماشي ديال 6 و7 ديال السوايع القرايه عشوائيه، رمضان ديال الشورت سيشنز هاي فوكس، يعني 25 دقيقه تركيز كامل، 5 ديال الدقائق راحه، شرب الماء، تحرك، ماشي التليفون. هادشي كيتسمى الديب وورك، خدمه عميقه بلا تشويش. الا دخلتي للجلسه وانت شارد، راه ضيعتيها قبل حتى ما تبداها. دير واحد الطقس صغير قبل القرايه، خذ لك واحد النفس عميق، دعي الله يوفقك، جلس بثبات وفي مكان يكون كيناسب الدراسه باش المخ يفهم نو وي وورك. شنو دير في القرايه وشنو ما ديرش. ما تقراش غير بعينيك، سول راسك علاش، كيفاش، شنو النتيجه. شرح بصوتك بحال الا كتعلم شي واحد، حيت the brain learns by teaching no by reading. دير مايند مابس، ربط المعلومات ماشي تحفظ الكلمات. ما ديرش سكرولين بين كل فقره، راه كتكسر التركيز ديالك بلا ما تحس. الاوقات الذهبيه في رمضان بعد السحور، بعد الفجر. هاد الوقت كيساوي كنز. العقل نقي، الهدوء، البركه. بعد العشاء والتراويح ساعتين، انتاج في هاد الساعتين اكثر من النهار كامل ديال العشوائيه. من العصر حتى قبل الفطور حبس، ما تضغطش على راسك، لان العقل فارغ شيئا ما. رمضان كيعلمك تخدم مع الجسم ديالك ماشي ضده. الماكله والنعاس يا يبنيو التركيز يا يقتلوه. السحور بروتين، نشويات بطيئه، ماء بزاف. السكر بزاف كيساوي الكراش. الافطار خفيف متوازن، حيت هيفي ستوماك كتساوي الليزي برين. بالنسبه للنوم ديالك 6-7 ديال السوايع مجموعين، ليل زائد القيلوله ديال النهار. النوم ماشي ضايع الوقت، النوم هو فين المخ كيرتب المعلومات. العباده ماشي ضد القرايه، الدعاء، الذكر، القران، هادشي كامل كيساوي منتال ريسيت. القلب الا ارتاح العقل كيخدم. دابا البرنامج العملي، الا كنتي كتقرا ولا خدام من 8 ل 4، من 4:30 ل 5:30 قيام، سحور، فجر. 5:30 7:30 قرايه مركزه، هذه حاجه صعيبه. من 8 ل 4 قرايه ولا الخدمه ديالك. استغل اي فراغ في هاد الوقيته هذه ديال 45 دقيقه، راه كيساوي كنز. من 4 ل 6 راحه، قيلوله، قرآن. 6 الإفطار، عائلة، دعاء. بعد التراويح من 9 ل 11 قراية خفيفة أو مراجعة. النوم بلا تليفون قبل. هذا النظام تقدر تعدلو، ولكن ما تلعبش بالقواعد. رمضان ماشي حجة، رمضان فرصة. اللي كيهرب من القراية باسم رمضان راه خاسر، واللي كيهرب من روح رمضان باسم القراية حتى هو خاسر. الحقيقة في التوازن. إلا فهمتي دماغك وفهمتي الأوقات وبنيتي نظامك على قياسك، رمضان غادي يكون اقوى شهر في حياتك. الا استفدتي من هذا الفيديو دير لايك وسبسكرايب باش تدعمني نكمل، وكتب لي في التعاليق واش قدرتي تبني النظام ديالك، شنو الحاجه اللي ضرباتك في العقل. وحتى الانتقادات ديالك مرحبا بها، حيت هي اللي كتعاونني باش نطور المحتوى اكثر. الى هنا السلام عليكم. دابا عرفتي السر الحقيقي، عرفتي ان النهار خاصو يتقسم لبلوكات، وعرفتي ان السر ماشي في الكثره ولكن في الجودة والتركيز. ولكن خليني نكون واضح معك، هاد الشيء كامل ما غاديش يخدم الا ما كانش عندك واحد الاساس مضبوط وهو النوم ديالك. في هاد الفيديو عطيتك اللاصق على كيفاش تقاد النعاس ديالك.